فيه. ده للاستخدام يعني. ده ب 300 ده 330 و30. وعندي حاجه برضو ب 360. حاجه ب 360 برضو زي دوت انهي؟ اهو. وريني ده كده. والله لذيذ، حلو ده. ب 360. 360. عندي حلو. حاجه تاني عايز اشوفها. ورينا الاشكال اللي عندك والحاجات اللي الحلويات اللي عندكم دي. حلو. الطقم ده بكام؟ طقم الخشاف ده ده الكريستال دوت عامل 870. ب 870. عندي حاجه زي دوت برضو. لطيف ده. ده بكام ده؟ 360. ليه حامل؟ لا ليه حاجه. ليه حامل. لذيذ برضو، شكله حلو. طب هي الشياله السيلفر دي بكام؟ الشياله السيلفر دي عامله 820. 820. كل الشيالات بسعر واحد؟ لا امال عندي ب 750. 570. على فكره يا بنات عندهم حاجات حلوه جدا. وده طقم عشا مش كده؟ ده طقم عشاء. ده سعره كام؟